بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هذا درس للطلبة. عنوان الدرس: بعض الأدوية المستعملة بكثرة في حالات الطوارئ أو في الأقسام الاستعجالية. رايحين اليوم نعرفوا لكم الأدوية اللي نستعملوها بكثرة في حالات الطوارئ، في لي كاتاستروف وفي لي جيرجونس اون جينيرال مع المرضى التريغراف، في الاستعجالات مع المرضى في حالة خطيرة. رايحين نبدو بديكلوفيناك لافولتارين. هذه لافولتارين أمبولات مهمة لمعالجة الألم بأنواعها، وخصوصا ألم العظام والكسور، لفراكتور والمغص الكلوي، لكوليك نفريتيك، يعني الحجر اللي في ليران، او قلت لك عنده حجر في ليران تعدلو دو دولور انسيبورتابل. وتحقن عضليا. الانجكسيون هذه ديكلوفيناك ولا فولتارين عندها اون انترا ميسكولار، انجكسيون انترا ميسكولار فقط، ولا يجوز استعمالها عبر الوريد ابدا. ما نعدلوهاش اون انترافينوز، نعدلها اونيكمون اون انترا ميسكولار. لا فولتارين يعني ديكلوفيناك. عندنا لا بيرفالغون. لا بيرفالغون اللي هنا، لا بيرفالغون هذه اللي هنا كاين 1 غرام وكاين 0.5 ضد الالم. ضد الالم يعني كونتر لا دولور، انتي دولورو، سا نوتالجيك، سا لوت كونتر لا فيبر، انتي بيوريتيك، يعني يخفض درجة الحرارة، يهبط من السخانة. بريزونت سو فورم دون سوليسيون بور بيرفيزيون. هذا يتعلق في الوريد بيرفيزور ولو نيسيسير، يعني يتعلق كالسيروم. بريزونت سو فورم دون سوليسيون بور بيرفيزيون انترافينوز، هو مسكن مضاد للألم. ثانيا ينحي لنا الألم، خافض للحرارة، مضاد للحمى. عندنا لازيليكس. لازيليكس هذا سندوريتيك، أمبولات مدرة للبول، تستعمل لخفض ضغط الدم عند ارتفاعه في الحالات الاستعجالية. هذا اونكا واحد صدير عنده اون انوري، يعني ليران تاعو ما يخدموش وكذا، الطبيب يقدر بارفوا يعطيه لازيليكس، يعطيه اون شانس، ممكن كي يعطيه لازيليكس هذا ليران تاعو يخدموا ويخرج البول. وثاني يعدو لخفض درجات لخفض ضغط الدم عند ارتفاعه في الحالات الاستعجالية، في ليبرتونسيون ارتريال، وفي لونسيفالوباتي هيبرتنسيف، وفي حالات الوذمة الرغوية، لزيدان بلمونير، وعند فشل الكلية. تستعمل ورديا ببطء، اونيفيال اندولي، هذه نخلطوها بشوية سيروم 2 سي سي ولا 3 سي سي دو سيروم ولا لو ديستيلي، الماء تاع لي زانجيكسيون نخلطوها نديليوها ونعدوها اونيفيال، يعني انترافينوز لونغ، نعدوها بالعقل للمريض ونكونترولو لا طونسيون باسكو تهبط لنا لا طونسيون ارتيريال. الادرينالين يزيد من كفاءة عضلة القلب، حيث يعمل على زيادة النبضات. الادرينالين جينيرالمون نعدلوها في الحالات الخطيرة، في حالات توقف القلب مثلا، اون كا داري كاردياك نعدو الادرينالين، يعدلها سو بريسكريبسيون ميديكال. الصدمة الحساسية لشوك انافيلاكتيك ثاني نعدو الادرينالين. الآثار الجانبية، لي زيفي انديزيرابل تاعها: عدم انتظام ضربات القلب، لي زاريتمي، زيادة ضغط الدم، الرجفان، زيادة النبض. في الاعتبار نتاعها مراقبة الاريتمي، مراقبة ارتفاع ضغط الدم، ومراقبة نقص إخراج البول. لو سباسفون هذا، سباسفون هذه يستخدم لمعالجة المغص بأنواعه: الكلوي دون لي كوليك نفريتيك، دون لي سبازم، لي سبازم ابدومينال وكذا، يعطونا السباسفون اللي تريز افيكاس، مليح ياسر. الكلوي بأنواعه: الكلوي المعدي، التسمم الغذائي، لي زانتوكسيكاسيون اليمونتير، الإسهال كيما الدياري، وآلام الدورة الشهرية للإناث لي ريغل. هذه سباسفون تريز افيكاس. تحقن عضليا اون انترا ميسكولار او ورديا انترافينوز ببطء، حيث تسبب بعض الاحمرار والاحتقان، وهو امر عادي وليس حساسية. لوكسين وهو خافض لفرض ضغط الدم.
c'est-à-dire c'est un hypotenseur يهبط la tension artérielle. نعدوه généralement en IVL نديرو الأوكسين نديروه نخلطوه بشوية سيروم 2 سي سي مثلا تاع الأوكسين الطبيب يقول لنا 2 سي سي الأوكسين نديروها بالسيروم سيروم صالي ولا لوديسيدي ونعطوها تري لونطمون نيفيال تري لونطمون بور ايفيتي لي شوك المريض. ناخذوا يعني عدلوها الطبيب يقدر يحط لنا في البوسيرين، قلنا عدلوها في البوسيرين وهي سيرين الكترونيك، ولا يقول لنا عدلوها في 200 سي سي ولا 100 سي سي تاع سيروم جليكوزي، وعدل مثلا سيد قوطه لا مينوت ولا كذا، نحن نعدلوها كيما، ولا نعدلوها اونيفيال يعني انجكسيون انترافينوز لونت، ايفيال يعني لونت très lentement surveiller le malade. L'oxène, c'est un hypotenseur, يهبط la tension artérielle. L'Azantac وهي هذه l'Azantac. Voilà. L'Azantac, هذه هي l'Azantac. Pansement gastrique, c'est un pansement gastrique l'Azantac en cas d'ulcère de l'estomac، قرح في المعدة. يعطينا لازانتاك تستعمل اون انترافينوز وانترامسكولير، يعالج تقرحات المعده، وهنا يعطي مباشره في الوريد، يعني نقدر نعطيها مباشره في الوريد او عن طريق العضل انترامسكولير، يعني تعدل انترافينوز وانترا مسكولير. لو برامبيرون هذا مضاد للتقي، برامبيرون مضاد للتقيي فوميسمون، يستعمل لحالات التقيي بأنواعه فوميسمون عدا حالات انسداد الأمعاء وهي لوكلوزيون انتستينال ما نمدوهاش، أما لو ريست يعدلوها اون كا واحد عنده فوميسمون، وبارفوا يمدوها حتى اللي عندهم دياري. إلي تري إفيكاس، يجب الحذر عند استعماله عن حساسية تجاه الأدوية المضادة للقيء، حيث قد يسبب تشنج على مستوى الرقبة والوجه والعينين، c'est-à-dire نعدلوها lentement و surveiller le malade aussi. Le plasma gel ce sont des flacons، هذم كلهم بعد تشوفوهم في الصور. الوقاية أو علاج صدمة نقص الدم، بلاسما جل ندوها اون كا هيبوتنسيون ارتريال، اون كا هيموراجي، لو شوك هيبوفوليميك، النزيف الداخلي، لي هيموراجي انترن ولا لي هيموراجي اكسترن او الخارجي، الجفاف، لا ديزيدراتاسيون تاعنا نقدروا نمدوا البلاسما جيل. لوفينوكس ندوها سوكوتاني، تاع سوكوتاني لوفينوكس تاعنا 02 04 06 08. Ce médicament est un anticoagulant de la famille de l'héparine de bas poids moléculaire، حقن تحت الجلد. هذا الدواء مضاد للتخثر من عائلة الهيبارين، منخفضة الوزن الجزئي. Le diazépam ou le Valium, ce médicament de la propriété anxiolytique, sédative, hypnotique, anticonvulsivante et myorelaxante. يعتبر هذا الدواء diazépam، هذا الدواء من مزيلات القلق، المهدئات، المنومات، ومضادات الاختلاج ومريحات العضلات. يتعدل ثاني diazépam en intraveineuse ou intramusculaire. ديسينون ولا لي تمثيلات، سي سوليسيون انجكتابل، تتعدل لي تمثيلات ولا ديسينون هذه تعدل انترافينوز، تتعدل انترامسكولير. سو ميديكامون سان انتي هيموراجيك، يعدوه ضد النزيف، اي فازو كيلو بروتكتور، محلول للحقن وريديا، يتعدل وريديا عضليا في العضله. هذا الدواء مضاد للنزيف ووقائي للاوعيه. Salbutamol est une solution pour inhalation ou sous-cutanée، نعدلوها parfois في l'opioïde تاع l'oxygène، parfois يعدلها الطبيب بأمر من الطبيب نعدلوها sous-cutanée. Chaque 1 millilitre contient 5 mg de solution. L'indication تاع salbutamol، traitement symptomatique de l'asthme، نعطوه généralement de l'asthme aigu grave، يستعمل لأعراض الربو الحاد الشديد. Contre-indiqué l'allergie à l'un des constituants du produit نتاع الحساسية. هيدروكورتيزون وهو هذا حقن يستعمل لعلاج الربو، يتعدل انترافينوز وانترامسكولير في العضلة وفي الوريد، كما تستعمل لعلاج الحساسية العادية أو الدوائية، أو
لساءات الحشرات والعقارب وحالات ضيق التنفس، وتستعمل بحذر عند ارتفاع ضغط الدم لأنها تزيد من ضغط الدم. pour les hypertenseurs les hypertendus نعدلوها بحذر الهيدروكورتيزون. الآن عندنا عندنا الأدوية هذه. عندنا ثاني الفيسيراجين، ثاني سنمدوها دون لو دولور ابدومينال، فيسيراجين دولور ابدومينال. عندنا لي زونتيبيوتيك ثاني نمدوها افيك بريسكريبسيون بارفوا، ثانا سو بريسكريبسيون ميديكال ثانا. عندنا السوليميدرول عندنا من 20 40 80 120. وعندنا لي زيلكتروليت بارفوا يجونا اللي عندهم المغنيسيوم هابط ولا الكالسيوم هابط ولا عنده ايبوغليسيمي، نعطوهم هذه الجليكوز 10 مليلتر 30% بارفوا بيفابل، سادير يشربوه. لهنا المغنيسيوم اون كا ليونوغرام يكون هابط نتاعو المغنيسيوم نعطوه المغنيسيوم، اون كا ليونوغرام الكالسيوم يكون هابط انا نعطوه الكالسيوم. لاسبيجيك اون كا ثانا سان انتيبيوريتيك ثانا، وانتالجيك اون كا يجينا المريض يكون عنده الحمى طالعه، لا فيفر عنده لا فيفر، لا تمبيراتور طالعه. الطبيب يعطيه لاسبيجيك هذه انجيكتابل انترافينوز ولا انترا ميسكولير. بور لي كونفولسيف لي مالاد كونفولسيف تاع ليبيليبتيك وكذا عندنا الكاردينال، يقدر يمد له لو كاردينال، يقدر يعطيه الميدازولام، ويقدر يعطيه بارفوا الفاليوم اوسي. هذوما جينيرالمون بعض الادويه نستعملوهم في الحالات الطوارئ او في قسم الاستعجالات. لا ننسوا ثاني الانسولين، ثاني لازم تكون عندنا الانسولين. ساعه يجينا مريض طالع على الجليسيمي تاعو، لازمنا نعدلو له الانسولين ايميدياتمون، يعني باش تتريق لا جليسيمي تاعو. هذا ما اكثر الادويه نستعملوها في قسم الاستعجالات وفي حالات الطوارئ. نتمنى من المشاهدين الكرام أن ينال إعجابهم هذا الدرس. لا تنسونا بجيم والبارتاج، واللي عنده سؤال ولا كذا يقدر يبوز لا كيسيون تاعو في الكومنتير، واللي عنده بروبوزيسيون يقدر يبروبوزيها في الكومنتير. مرحبا بكم، ونشكر الناس اللي شجعوا في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.